ال moral راه طايح، بصح معليش نروحو نهضروا على ال partie تاع اليوم، لقاء المولوديتين، مولودية وهران، مولودية الجزائر. خليني من الجوارات تاع المسيه وخليني من l'arbitre، ارواح لي للجوارات تاعنا تاع اليوم. la défense تاعنا شاوش، حمراء والجماعه. كيما شفنا ال but الاول، حلايميه جا ضربها، نعيجي كيما راه يضربها دخلت. شاوش وراه، حمراء وراه، جماعة وراهم يتفرجوا. la défense تاعنا وراهي؟ ما على باليش. غادي نروحوا لل but الزاوج. ال but الزاوج، حمراء بغى يدير passe، ما فهمناش بغى يدير، داها بيازيد حطها كيما راهي. ال but الزاوج تشامبا، زوج بيوتا، deux buts هادوك للزوج تشامبا. خليني من البيوتا تاعنا، خليني ال but تاع ادوين وخليني من ال but تاع مولاي، ارواح لي لل but الثالث. دقائق التواله، زوغرانا داه رده، ثلاثة تاع الجواره دخل بيهم لل carré، ضربها كيما راهي. حمادوش ضربها دخلت، but الثالث في الدقائق التواله. مع من ضربها؟ ضربها مع الشاوش. شاوش وراه كان يدير؟ الله اعلم. اللعب اللي لعبته لمسيه اليوم كنا قادرين نربحوها، بصح مين شفناكم deuxième mi-temps طمعنا غير في un point، قلنا غير un point بزاف علينا. وزيد نروحو تاني l'arbitre. l'arbitre première mi-temps ما بغاش يجبد صفرة، زوغرانا الجواره تاعنا قاع ضربهم première mi-temps، زوغرانا ضربهم كاع الجواره، ما بغاش يجبد له صفرة، ما فهمناش علاه. غادي نروحو لتابتي ونروحو للحليميه. تابتي اليوم لعبت agressif، مش ما على بالناش علاه لعبت agressif اليوم وديت حمراء. تا jamais شفناك ديت حمراء، تا انسان عاقل متربي. اليوم لعبت معانا خلعتنا، لعبت agressif ديت ديك الحمراء. ونروحو تاني للحليميه. حليميه اليوم قاعد يبردي في الوقت ويريكلامي مع l'arbitre، تحسب راه يلعب Champions League، تحسب راه يلعب finale تاع Champions League. ما فهمناكمش مالكم نتوما زوج اليوم. وبلا ما ننسو الهندي تاني، الهندي مالك اليوم؟ بو خلدا مالك؟ طلقوا عليك عينوك، ما فهمناكش اليوم، ما على بالناش مالك. passe ما وليتش قد ديرة، وليت دير passe تعطيها l'adversaire، وليت تباردي les balles، وليت تبغي دير ouverture طيح. ما فهمناكش اليوم، شاكليت شوكلوك اليوم، شاكو تكالي اليوم. partie تاع اليوم طيحتونا ال moral، والله لا طيحتونا ال moral. كنا طامعين في 3 points، عشا طامعين في 1 point، وفي التالي ما فهمناكمش، طيحتونا ال moral. معليش، هاد ال partie فاتت، الخطرة الجاية وال partie اللي موراها واللي عليها فرحوا، ديروا اللي عليكم وفرحونا. السلام عليكم.